بسم الله أرقي البطن مما فيها، بسم الله أرقي البطن مما عليها، بسم الله أرقي البطن ممن حولها، بسم الله أرقي البطن ممن استقر فيها، بسم الله أرقي البطن ممن سكن فيها، بسم الله أرقي البطن ممن سكن فيها من عقد العيون. بسم الله أرقي البطن ممن سكن فيها من عقد الأسحار. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله أرقي البطن ممن دخل فيها، بسم الله أرقي البطن ممن دخل فيها، بسم الله أرقي البطن ممن دخل فيها عبر الفم، بسم الله أرقي البطن ممن دخل فيها عبر الفم والأنف، بسم الله أرقي المعدة، بسم الله أرقي فم المعدة، بسم الله أرقي المعدة، بسم الله أرقي المعدة من عقد العيون، بسم الله أرقي المعدة من عقد الأسحار، بسم الله أرقي المعدة من عقد الحساد، بسم الله أرقي البطن من كل سحر، بسم الله أرقي البطن من أثر سحر مأكول، بسم الله أرقي البطن من أثر سحر مشموم، بسم الله أرقي البطن من أثر سحر قديم، بسم الله أرقي البطن من أثر سحر شديد، بسم الله أرقي البطن من أثر سحر عظيم، بسم الله بسم الله بسم الله أرقي البطن من أثر سحر يتجدد، بسم الله أرقي البطن من أثر سحر يتجدد برؤية الساحر، بسم الله أرقي البطن من أثر سحر يتجدد برؤية الحاسد، بسم الله أرقي البطن من أثر سحر يتجدد بالليل والنهار، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الأمعاء، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الأحشاء، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على القولون، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الكبد، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على البنكرياس، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الطحال، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على المبايض، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الأرحام، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الرئتين، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الصدر، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الصدر، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الصدر، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على القلب، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الشرايين، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على النحر، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على العظام، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الفقرات، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على العظام، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الكتفين، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على اليدين، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الرجلين، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على المفاصل، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على الظهر، بسم الله أرقي البطن مما فيها أثر على أسفل الظهر، بسم الله أرقي البطن مما فيها